نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. درسنا اليوم حول المدرسة. حينما تسأل أحدا عن مدرسته وعن حالته وعن دراسته وكذلك عن أحوال مدرسته كيف تتكلم به وأي تعبيرات وأي تعبير والأسلوب والكلمات تستعمل في السؤال والجواب. اليوم سنتعلم حول هذا الموضوع. نصير هو يسأل وأحسن هو يجيب. نصير قال صبحك الله بالخير يا أخي. هذه جملة دعائية، جعل الله صباحك بالخير، اللہ آپ کی صبح خیر سے کریں. صبحك الله بالخير يا أختي. صبحك الله بالسرور والبهجة. السرور والبهجة هذا نفس الشيء. عفوا عندي سؤال، هل تسمح لي؟ حينما تريد أن تسأل أحدا مثلا فتريد أن تسأل أستاذا معلما أو رجلا كبيرا أو شيخا، أو حينما مثلا تمر من مكان وهناك رجل لا تعرفه لا تعرفه فتريد أن تسأله شيئا فتقول عندي سؤال، میرے پاس ایک سوال ہے. هل تسمح لي؟ هذا سمح يسمح بمعنى هل تجيز لي، معنى إجازة. هل تسمح لي؟ سمح يسمح. عندي سؤال، هل تسمحين لي؟ حينما تريد أن تسأل عن امرأة فتقول هل تسمحين لي؟ تفضل اسأل ولا تتحرج. ٹھیک ہے، اسأل. سأل يسأل سؤال، اسأل ولا تتحرج. تحرج يتحرج تحرج حينما الإنسان يتحرج يجد مشكلا في السؤال، فإذا تقول ولا تتحرج. ولا ٹینشن میں مت پڑو، حرج میں مت پڑو، سوال کرو. اسألی ولا تتحرجی. اسأل فعل امر، ولا تتحرج فعل نہیں. هل لك أن تخبرني من أية مدرسة أنت؟ هل لك أن تخبرني؟ هل لك هذا من الإخبار. أخبر يخبر إخبار، خبر دینا. هل لك أن تخبرني من أية مدرسة أنت؟ هل لك أن تخبريني من أية مدرسة أنت؟ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آپ کون سے مدرسے سے ہیں؟ بالطبع بالیقین. لما لا؟ أنا من مدرسة دار العلوم. أنا من مدرسة دار العلوم. ما شاء الله، مدرسة عريقة ومشهورة. عريقة بمعنى أصيل، مدرسة أصلي معروف في الدراسة والتعليم والتعلم. ومشهور، كلمة مشهور في الأردية أيضا مشهور. ما شاء الله مدرسة عريقة ومشهورة. وأنت في أية مدرسة تدرس؟ الآن هو يقول لك وأنت في أية مدرسة تدرس، تتعلم. وأنت في أية مدرسة تدرسين للمؤنث. أدرس في مدرسة عثمان بن عفان، أتعلم في مدرسة عثمان بن عفان. أحسن. كم طالبا تكتنف مدرستكم؟ تكتنف بمعنى تشتمل. كم طالبا تشتمل مدرستكم؟ تكتنف، اكتنف يكتنف اكتناف، تشتمل. هناك كلمة أخرى وهي تضم، تحوي. تعلمتم تحوي، تشتمل، تكتنف، تضم، نفس الشيء، نفس المعنى. تضم مدرستنا حوالي 250 طالبا. تضم، تشتمل مدرستنا حوالي 250 طالبا. 200 حوالي بمعنى تقريبا قرابة 250 طالبا. مذ متى وأنت في هذه المدرسة؟ مذ بمعنى سے، متى کب، کب سے. من أي وقت أنت في هذه المدرسة؟ مذ سنتين. مذ سنتين تسنية في حالة الجر
يا ما قبل مفتوح. هل أنستها وسكنت لها نفسك؟ مثلا حينما نلتحق في مدرسة جديدة جامعة جديدة هناك نحن نتضيق يعني ولا نستأنس فيها، يعني يستغرق يعني يأخذ وقتا قليلا يعني نستأنس فيها. هذا يقول يعني هل أنستها؟ أنس يأنس يعني مانوس ہونا، کیا آپ مانوس ہو گئے يعني في يعني هل يعني صرت مانوسا في هذه المدرسة وسكنت لها نفسك؟ يعني الآن يعني نفسي يعني سكنت يعني لهذه الجامعة، کیا آپ اس جامعہ میں مانوس ہو گئے اور آپ کی یعنی دل کو مدرسہ اچھا لگا، دل پرسکون ہو گیا؟ نعم أنستها والحمد لله. أنس يأنس مانوس ہونا. حسنا طيب، أرجو أن تزور مدرستنا في أقرب فرصة. يعني أرجو أن تزور، هذا من زار يزور زيارة، رجاء يرجو امید کرنا، أرجو يعني التمس ان تزور مدرستنا في اقرب فرصة، میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے مدرسے کی في اقرب فرصة بہت جلد، في اقرب فرصة، هذه تعبير جيد يستعمل عادة. يعني أرجو أن تزورنا في أقرب فرصة، أرجو أن تزور بيتنا في أقرب فرصة، أرجو أن تزور مدينتنا في أقرب فرصة، هكذا. طيب سنزوركم إن شاء الله. سنزوركم سين حينما يدخل فعل المضارع ماذا يعمل؟ أنكم تعرفون يأتي للقريب، يعني سنزوركم في أقرب فرصة إن شاء الله. في أمان الله استودعك الله. استودع يستودع استوداع يعني جعله وديعة في شيء، يعني أنا أعطيك في ذمة الله تبارك وتعالى. الله يحفظك، وأرجو أن سمعتم هذا الدرس، وألتمس منكم أن تحفظوا هذا من البداية إلى النهاية، وما يعني مضى يوم يعني عليكم إلا وقد يعني حفظتم يعني درسه يوميا. يعني نحن يعني ندرسكم الآن قليل. لماذا؟ كي يعني أولا يعني تستأنسون وسكنت يعني لهذه الدورة نفسكم، ثم بعد ذلك إن شاء الله تعالى سنزيد يوما فيوما.